الكحة من الشكوات الشائعة للجهاز التنفسي، قد تكون كحة ناشفة أو كحة ببلغم. أسباب الكحة ببساطة شديدة إن في خطر بيهدد الجهاز التنفسي. ممكن الخطر ده يكون جاي من الأنف، يكون جاي من تحت من المعدة، زي بعض الناس اللي عندهم ارتجاع في المريء أو بعض الأطفال اللي عندها ارتجاع حليب. أو ممكن يكون جاي من الأنف، إن في بيبقى موجود مع نزلات البرد والزكام والحساسية الأنفية والجيوب الأنفية. بينزل مخاط على الصدر، فبيبتدي الصدر يطرد البلغم دون، فبيكحوا علشان يطلعوا ان بره خارج الجهاز التنفسي ما يوصلش لحد الرئة. ممكن يكون سبب الكحة احتقان في الحلق، ممكن يكون احتقان في الأنف أو التهاب فيروسي أو التهاب بكتيري دخل للأنف وللجهاز التنفسي. ممكن يكون بداية نزلة شعبية، ممكن يكون حساسية صدرية أو ربو، ممكن يكون حساسية أنفية وبتنزل إفرازات على الصدر. العلاج هو علاج السبب مع استخدام مذيبات البلغم، واستخدام رفع كفاءة الجهاز المناعي بالإكثار من شرب السوائل الدافئة وشاي الأعشاب الطاردة للبلغم، وغرغرة الحلق بشاي وليمون بدون سكر 3 مرات يوميا لتطهير الحلق في حالة إذا كان سبب الكحة احتقان في الحلق، والإكثار من شرب الماء والشوربة الدافية وعصائر الطازجة. العصائر الطازجة مثل عصير البرتقال وعصير الليمون وعصير الجوافة في عدم وجود تحسس لهذه الأطعمة. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.